عايدة الفهري، membre de l'initiative citoyenne مبادرة المواطنة. Je fais partie de l'équipe com de المبادرة. On va commencer par présenter l'initiative citoyenne اللي هي c'est un mouvement، حركة spontanée، لا هي حزب لا هي جمعية، تلم مواطنين توانسة اللي حسوا باللي فما un réel besoin باش يعملوا المبادرة هذه. ومن الاول بداو عملوا la charte citoyenne، ميثاق المواطنه، اللي قدمناها في نهار 10 افريل 2011 في قصر المؤتمرات محمد الخامس، وصحوا لنا عليها خاطر فما la charte هذيا وتصح عليها في pétition. فما pétition en ligne، فما version papier و version en ligne. La charte هذه قائمة على 16 نقطه، c'est pour préserver la démocratie والمكاسب نتاعنا وتدعيمهم. الميثاق هذايا trois axes اللي هما الجانب الانساني والجانب السياسي والجانب الاجتماعي، من نقاط واضحين تلقاهم في الميثاق. احنا هذه c'était la première étape نتاع l'initiative citoyenne. توا la deuxième étape اللي هي احنا on fait معناها on appelle les partis constituer un front، يعملوا جبهة ديمقراطية حدثيه وتقدميه. Bien sûr لازم الاحزاب متفقه مع 16 نقطة اللي احنا قدمناهم في الميثاق المواطنه، ولازم ينساو شوية الاحزاب وينساو شوية رواحهم ويخموا في مصلحتهم ويخموا في مصلحة الوطن ومصلحه المواطن. من بعد ما قدمنا احنا la charte هذه اللي حبيناها تصلح ما بين المواطن والمواطن والمواطن هو نفسه، توا نحبوا نصلحوا الاصلاح بين المواطن والاحزاب السياسيه، لذا نحبوهم يكونوا جبهة. حتى لازم هم الاحزاب هذوما كيف ما قلت لك معناها يوافقوا على موافقين على 16 نقطة هذوما وضد التطرف وضد الفوضى، باش نمشيو للانتقال الديمقراطي السلمي حتى للمجلس التأسيسي ومن بعد المجلس التأسيسي. La première partie باش نحكيو فيها على l'initiative citoyenne وباش ياخذوا الكلمة أعضاء من مبادرة المواطنة، ومن بعد باش يجيو d'autres initiatives، مبادرات أخرى، باش ياخذوا الكلمة باش يعرفوا بالمبادرات نتاعهم زاده. ومن بعد باش نحكيو على la parité. و la deuxième partie باش نحكيو على الجبهة هذه اللي نحبوا نخلطوا لها، باش يجيو معانا يبداو حاضرين des représentants des partis معناها اللي معنيين بالجبهة هذه، و y aura des personnalités، شخصيات من المجتمع المدني وجمعيات حاضرين معانا في ال meeting نتاع غدوه سبت 30. غدوه كلكم، كانك مواطن تونسي ليك ماكش، كانك يمين كانك يسار، كانك ما تعرفش روحك وينك في العالم السياسي، ما تعرفش روحك où vous vous situez، انت كانك تونسي ومواطن وراك concerné بال meeting نتاع غدوه السبت 30 افريل 2011 مع 3 في قصر المؤتمرات. مرحبا بكم الكل، لازمكم كلكم تجيو. راهو اليوم نجمو نعملوا حاجه، غدوه ما عادش نجمو نعملوا، ما عادش عندنا وقت. لازم العباد الكل ما عادش نخمو في رواحنا، ما نخمو في تونس وكلنا مع بعضنا. لازم نوصل الديمقراطية اللي قامت عليها الثورة هذه.